ليش تجيب عامل وتخسر؟ والموضوع جدا بسيط وسهل. في مشكلة بوريكم إياها وأوريكم حلها إن شاء الله تعالى بكل يسر وسهولة. حياكم الله جميعا. موضوع اللي هو البلاط حق البيت مع الغسيل المستمر مثلا للحوش، أو كذلك تلميع البلاط بعض الأحيان تروح الترويبة مثل ما شفتوا. عندي جزء مثلا تقريبا إلى هنا، تقريبا الترويبة بدأت تروح منه. طبعا ما يصلح انك تخليه بدون ترويبة، ممكن يطلع رمل من تحت، ممكن يجتمع فيه الغبار والأتربة وشكله جدا يعني مو مناسب. وش نسوي به؟ تعالوا أوريكم وش الأشياء المطلوبة. تحتاج أول شيء ترويبة تكون مناسبة لون بلاطك أنت وذوقك، وتحرص انك تاخذ نوعية كويسة مثل النوعية الإسبانية هذه. أيضا تحتاج إلى مثل الطاسة الصغيرة هذه، لأن المكان اللي بنشتغل عليه مو بكبير. تحتاج أيضا شيء تحرك به اللي أنا بالملعقة هذه. أيضا نحتاج سكين مثل هذه السكين تسمى سكين بوية. نحتاج أيضا موية على حسب الكمية اللي بتحطها. أيضا اسفنجة بسيطة علشان نمسح وننظف. نجي أول شيء للترويبة، ناخذ منها بس قد الكمية اللي أنت تحتاجها، لأن ترى بيزود، لأن تعتبر يعني ما شاء الله فيها بركة. فتحاول انك تاخذ كمية بسيطة ما تكثر. نجيب الموية نحط ولا نكثر بعد، ثم نجي نحرك. لاحظ الآن الموية تحس انها زايدة شوي، بنحاول نزود ترويبة. طبعا تحاول تحركها لين تتجانس وتكون كأنها عجينة. تجي للبلاط هذا بإمكان انك تنظفه من الأتربة والترويبة القديمة إذا كان باقي منها شيء، تنظف التنظيف كامل أفضل طبعا. تجيب الترويبة بالطريقة هذه، تاخذ مثلا منها شوي كذا بطرف السكين، ثم تبدأ تحط بالطريقة هذه. تحاول انك تاخذ وتحط بالطريقة هذه، تعبي الفراغ. تجيب السفنجة تشيل الزايد، أي شيء يزود تشيله. وهذا الشكل النهائي بعد التنظيف تقريبا. طبعا تنتظر تجف، خلاص بعدين الأمور تكون كويسة جدا. هذا المقطع يا شباب اللي حبيت أفيدكم فيه. يعطيكم ألف عافية، أتمنى الاشتراك، النشر، الدعم. الله لا يهينكم.